علاش راك تطبطب الصباح؟ ربي يرحم باباك. ايه، شكون انت وكيفاش كنت انت كامل هنا لداخل؟ ما تحوش تفهم، انا شمهاروش مالك الامنيات. اه، دوكا فهم روحك، انت مالك ولا اماني؟ راك تحرج بيا، اطلب ثلاثة اماني تاعك خليني نروح، ما عنديش الوقت. لا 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 لا، عندنا اماني. هيا activer، طلب. رجع لي يدي هذه كيما الاخرى. سهلة هذه. إيه، انت جن عور، قصدي العكس، العكس ماشي هكذا. انا الراس تاعك، انت ماشي جن، انت حمار. لا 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 لا، اصبر اصبر، هذه ماشي امنيه، هذه هدرتها برك. حمار وزيد يديه معوجين. اه خلاص، وامانيك ما عندي ما ندير لك، اتهلا. ها كليت كاع الاماني وريحت، لو كان au moins جيت تعرف تتمنى، normalement الواحد دوكا راهو ملياردير. عرجونا، دبر راسك كيفاش تعاود تخرجوا. وكيفاش راح نعاود نخرج الدنيا؟ coucou جني نعاود نخرج. يا ودي دبر راسك. غرقت غرقت، شكون بزق لي دخل البقراج؟ انا اللي درتها، رجع صاحبي كيما كان. ما نقدرش، خلاصوا الامنيات. رجعوا كيما كان، sinon نعاود نبزق لك في دارك نغرقها كامل. خلاص خلاص خلاص، بقات امنية secours نعطيها له وما تزيدش تعيط لي يرحم باباك. OK. صح. الحمد لله يا ربي. هيا انا نروح دوكا، وبالك تحاول تعيط لي sinon نعوق جدك. او يا عرجونا، انا نروح رمي البقرج هذاك وتبعني، ما نبقاش هنايا. ايه نحطو.